عام. هسه من يقعد السيد المالكي والسيد السوداني وباخر قعدة لهم إيه؟ شنو صار بيناتهم؟ شنو دار؟ شنو النقاط اللي حكى بها السيد السوداني؟ انطيك النقاط. اولا طلب 3 نقاط السيد السوداني، قال له مو اني، رغبة نوابي، انا امتلك اكثر من 50 نائب. زين. جاي يضغطون علي، انقل لك بالنص الحديث اللي دار. أي. وانا مؤتمن على هذا، لكن انتم قناتكم طبعا يعني مفتوحة الاوسع، بالتالي فما ننضم احنا الحكي، نتحدث بصراحة. زين. قال له حجي انا ما عندي اعتراض شخصيا على جنابك، انا جيت قدمت لك التنازل واعترضوا النواب اللي مشاركين وياي. هذا كلام السيد السوداني. هسه اولا اعتراض نواب، فاجى بناء على رغبة بالضبط. اعتراض ضغط النواب على السيد السوداني بأن تكون الآلية ضمن الأرقام للنواب. يعني السيد السوداني يتحدث عن 100 وفوق. أي. والسيد المالكي يتحدث مع شركائه بالتالي بأقل من هذا العدد. زين. احنا بهذا العرف بنمضي. هذا اختناق سياسي جديد. يعني هاي النقطة رفضها السيد المالكي؟ أبدا. ومن معه بالإطار؟ طبعا.